بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا في الباوربوينت انجينيرنج ايكونومي، باوربوينت رقم 7. بسم الله نتوكل على الله. النقط اللي احنا هنتكلم فيها: الفيكسد كوست ديفينيشن، تعريف الفيكسد كوست والفاريبل كوست والبريك ايفن اناليسيز واللوز او البروفيت ايكويشن. اول حاجه في حاجه اسمها الريفينيوز او الايرادات. فبيقول لك revenues are the amounts that a business earns from selling goods. الايرادات هي البيزنس او العمل، اعمال اللي بيكسب عن طريقها الفلوس، عن طريق اما يبيع بضاعه او يقدم خدمات. فبيقول لك ريتيل ريفينيو، ايراد تاجر التجزئه، بيشمل مبيعات البضائع. retailer revenues will include its sales of merchandise. الراجل بتاع شركة المحاماة الإيراد بتاعه، الريفينيو بتاعه عن طريق تقديم الخدمات القانونية. فيقول لك law firms revenues will include the fees، الأتعاب اللي بيحصل عليها from providing legal services to its client. الخدمات القانونية والأتعاب بيحصل عليها نتيجة تقديم الخدمات القانونية للعملاء. واخر حاجة بيقول لك ان ايراد البنك هو من اقراض المستدينين. and the bank's revenue will include the interest that it earns on the loans to the borrowers. التكاليف الثابتة بتشمل على سبيل are costs that must be paid whether or not any units are produced. دلوقتي انت بتنتج مثلا قطع في مصنع او اي شيء، عندك تكاليف ثابتة لابد ان انت تدفعها بصرف النظر على انت انتجت كمية من اليونتس قلت او كثرت، انت لازم تدفعها. فبيقول لك على سبيل المثال business premises lease or mortgage cost over the contract period، هي قيمة التأجير او الرهن. ستارت اب لون بيمنتس، اللي هي بدء سداد قرض، انت مستلف قرض وابتديت تسدده بمعدل ثابت، يبقى ده فيكسد كوست. الضرائب العقارية اللي هي البروبرتي تاكسز او التأمينات، بتدفع تأمينات، انت مضطر ان انت تدفع هذه التأمينات مثلا كل شهر على مدار سنين، فده يعتبر كوست. تأجير سيارة، بتأجر سيارة لمشروع مثلا بروجكت، فبتضطر ان انت بتجيب للقائمين على عمل سيارات عشان يروحوا البروجكت اللي هو بيبعد مسافة عن مكانك، عن المركز الرئيسي بتاعك، فبتأجر سيارات، فملتزم ان انت تدفع تأجير السيارات. المعدات لها كوست. كشف الرواتب اللي هو البيرول. مدفوعات، فواتير التليفون، فواتير الانترنت on a month to month basis. والاكاونتنج فيز اللي هي القيمة بتاعة المحاسبين، مكتب المحاسبة، وبيجيب محاسبين وبتدفع لهم مثلا رواتب. بيقول لك في تمييز بين الدايركت كوست and variable cost and indirect variable cost. بيقول لك الدايركت are those which can be directly attributable to the production of the particular product service and allocated to a particular cost center. بتعمل لهم cost center، ونتيجة البرودكشن of the particular product raw materials اللي هي المواد الخام، والwages are working on the production wages those working on the production line are good example. الفاريبل كوست اللي هي الكوست المتغيرة، على سبيل المثال أجور الموظفين حسب العمولة wages for commissions based on beliefs such as sales people. الناس بتديله الفلوس بتاعته بياخدها على أساس العمولة، فهي متغيرة. لو جاب شغل كتير بنسبة العمولة بتاعته في عدد الحاجات اللي هو جابها، بتدي لك أجر متغير وليس أجر ثابت.
يفرق عن الراجل اللي هو شغال بالشهر، في نهاية كل شهر بياخد مبلغ معين، لكن حسب العمولة التاني اشتغل وعمل برودكشن اكتر، وبالتالي فاصبح variable cost. استهلاك المياه والكهرباء بتدفع فواتير، فمعدل استهلاكك اذا شهر استهلكت ازيد وبالتالي الفاريبل كوست بتاعك مختلف. رو ماتيريالز، جبت مواد خام الشهر ده جبت كمية اكبر عشان عايز تعمل مثلا برودكشن ازيد، فصرفت في المواد قيمة اكتر. مصاريف الشحن اللي هي شيبنج كوست. الادفرتايزنج اللي هي الدعاية، في شهر عملت دعاية ازيد، لكن قال لك الدعاية كان بي فيكسد اور فاريبل، يعني اساس انك ممكن تعمل دعاية بقيمة ثابتة كل شهر، او بتزود حجم الدعاية بتاعتك فاصبحت فاريبل. اصلاح المعدات equipment repair، وتكاليف المبيعات. ويقول لك ال indirect variable cannot be directly attributable، لا يمكن ان تعزى الى مباشرة الى الانتاج، ولكنها بتتغير مع الاوتبوت بتاع المنتج، بيبقى العلاقة بتاعتها صحيح علاقة خطية بس لها ميل زي ما هنشوف في المثال الجاي. ايه هو البريك ايفن شارت؟ هي وسيلة للحصول على نقطة التعادل، وسيلة بيانية graphical representation of cost at various levels of activity shown on the same chart as the variation of income for sales and revenues. فعملوا المعادلة دي، قال لك الريفينيو بتحصل عليه عن طريق ان الكيو هي عدد اليونتس، في الاس بي اللي هو السيلز بير يونتس، بتبيع كم قطعة فعدد القطع، يعني سعر بيع القطعة فعدد القطع بيساوي الفاريبل اكسبنسز في عدد القطع، ان كل قطعة لها فاريبل كوست، زائد الترم التاني اللي هو الفيكسد كوست. وجاو بالشكل اللي قدام حضراتكم. الريفينيو يمثل الخط ده اللي هو عدد القطع في سعر البيع، ده الريفينيو. الفيكسد كوست اللي هو الخط الافقي لانه فيكسد يبقى مبلغ مقطوع. اما الفاريبل كوست فبياخد الخط التاني المايل اللي هو عدد القطع في السعر بتاع تكلفة القطع. فمثلا على سبيل المثال المحور الافقي هو عدد القطع بالكيو، المحور الرأسي هو بالدولارات. فلو انت قررت ان انت تبيع 15 دولار للقطعة، فبترسم خط وبتضرب كل نقطة فيه عشان تجيب قيمة الدولار فيه 15. اما سعر التكلفة بتاعتك، فانت التكلفة بتاعتك فيكسد كوست 15,000 دولار، والفيريبل كوست هي 7.5 اللي هي سعر تكلفة للقطعة في عدد القطع. ادي الخطين. فنقطة التعادل هي نقطة التقاطع بين الريفينيو خط الايراد والخط، لان دول مجموعين بقى الفيكسد كوست زائد الفاريبل كوست مجموعين بيدوا لك الشكل ده. فاذا كان حجم المنتج بتاعك قيمة الفلوس امتى تدي لك بروفيت؟ اذا المساحة المحصورة هي اعلى من خط الفاريبل كوست يبقى الجزء ده بروفيت. اذا كان حجم انتاجك اقل فالجزء ده بيمثل لك اللوس. نقطة التعادل دي ان انت بتكتب المعادلة تقول عشان احصل على النقطة دي هي نقطة على خط الميل 15 كيو، يبقى نقول 15 كيو ريفينيو زائد القيمة دي اللي هي 15,000 زائد المعادلة التانية اللي هي 7.5 كيو، بتساويهم مع بعض عشان دي نقطة تقاطع. يبقى 7.5 كيو زائد 15 من 1000 يساوي 15 كيو، يديك 7.5 كيو ب15,000، اذا الكيو ب2000. يبقى طول ما انت بتنتج 2000 قطعة يبقى انت لا كسبان ولا خسران. اذا زودت عدد القطع دخلت في الخط، بقت المساحة المحصورة بين الريفينيو اللي هو الايراد والمصروف هي منطقة ربح. اما المساحة الاخرى اذا انتجت عدد قطع اقل من 2000 فتبقى دخلت في موضوع الخسارة.
من هنا وصل لمعادلة ان الريفينيوز امتى يكون عندك بروفيت، اذا كان الريفينيو اكبر من الفاريبل كوست زائد الفيكسد كوست. اما عند نقطة التعادل اللي هي البريك ايفن بوينت BEP، لما الريفينيو عن نقطة بيساوي الفاريبل كوست زائد الفيكسد كوست. وامتى يكون عندك خسارة، لما يكون الريفينيو الايراد اقل من الفاريبل كوست زائد الفيكسد كوست. مثال اخر برضو بيقول لك انه your variable cost 2.2 ماتيريال زائد 4 ليبر زائد 0.8 اوفر هيد، فالتوتال كوست بتاعك $7، وعندك فيكسد كوست 30,000. يبقى انت هترسم المحور الافقي لعدد اليونتس، والمحور الرأسي اللي هو الدولارات، بتمشي بالخط الاولاني اللي هو 30,000 اللي هو الفيكسد كوست، بعدين بتاخد من النقطة دي ميل اللي هو بيقول لك سعر التكلفة $7، بتضربه في عدد الوحدات كيو، تعمل الخط ده. يبقى الخط ده بيشمل الحاجتين اللي هي الفيكسد كوست زائد الفاريبل كوست. لو انت اخترت ان انت تبيع $12 للقطعة، يبقى بتاخد خط بتاع الريفينيو اللي هو الايراد بيمر بالزيرو، وبترسم خط الميل بتاعه 12 ومعادلته بتساوي 12 كيو. عشان تجيب البريك ايفن، فبتيجي عند النقطة دي بتقول الريفينيو هو ال 12 كيو معادلة الخط، عند نقطة البريك ايفن ان ال 12 كيو هتساوي ال 30,000 زائد 7 كيو، بتطير الحاجات المتشابهة، يبقى ال 5 كيو بيساوي 30,000. وبالتالي نقطة التعادل ان انت بتعمل 600 قطعة، اذا زادت عن ال 600 اصبحت انت بروفيت، واذا قلت عن ال 600 اصبحت انت في الخسارة. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لان انت